مرحبا، أمامي الآن لوحة مفاتيح كيكرون كاي 4HE. في هذا الفيديو سأريكم كيفية فصلها عن الآيفون. لفصل لوحة المفاتيح عن الآيفون أو في الحقيقة عن أي هاتف ذكي آخر، ببساطة اذهب إلى إعدادات البلوتوث في جهازك واختر لوحة المفاتيح الخاصة بك، ثم اختر نسيان الجهاز أو فصل الاتصال، وهذا كل ما في الأمر تقريبا. إذا وجدت هذا الفيديو مفيدا يرجى ترك إعجاب وتعليق والاشتراك في القناة.